السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيارة شيفروليه ماليبو. في مشكلة بجير السي في تي، مثل ما لكم شايفين مقطوع الجنزير والسي في تي مضروب، محل الجنزير كله مضروب، لازم يتبدل. طبعا بعد ما فسخنا الجير وفحصناه ما في غير السي في تي مضروب فيه، واكتر شيء بنضرب فيه السي في تي او بنقطع الجنزير، وبس نقطع الجنزير السي في تي محل ما بيركب عليه الجنزير بيتأذى وبينضرب ولازم يستبدل بالكامل. واسبابه انقطاعه اكتر شيء بيكون الضغط العالي على الجير، هو السي في تي ما بيتحمل الضغط العالي، يعني السرعات عالية طبيعي، بس اما بالاقلاع اول ما تطلع السيارة بالضغط العالي سبب دمار للجنزير وتأخير تبديل الزيت، تبديل الفلتر. طبعا هو الجير له فلترين، فلتر داخلي وفلتر خارجي، ولهذا السبب استبدلنا السي في تي بالكامل. واذا عجبك الفيديو لا تنسى تصلي على النبي.